وفضل على العالمين. ثم تحدثنا بعد ذلك عن سنة التغيير، إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم، وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له. ثم تحدثنا بعد ذلك عن سنة الإصلاح، وعنها يقول ربنا عز وجل: ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين. وما زلنا مع هذه السنة الطيبة العظيمة التي أودعها ربنا عز وجل الأرض. فربنا عز وجل يحب الإصلاح ويحب المصلحين، وينجيهم من كل الكروب والمهالك، ويبغض الفساد والمفسدين، ولا يصلح ربنا عز وجل عمل المفسدين. إن الله لا يصلح عمل المفسدين. والإصلاح في الأرض صمام الأمان للأرض كلها، صمام الأمان للأرض كلها. ولذلك تحدثنا عن الحديث الذي رواه الإمام البخاري في صحيحه من حديث النعمان بن بشير رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل القائم في حدود الله والواقع فيها كمثل قوم استهموا على سفينة فأصاب بعضهم أعلاها وأصاب بعضهم أسفلها، فكان الذين في أسفلها إذا استقوا الماء مروا على من فوقهم فقالوا: لو أن خرقنا في نصيبنا خرقا ولم نؤذ من فوقنا، فلو تركوهم وما أرادوا لهلكوا وهلكوا جميعا، ولو أخذوا على أيديهم لنجوا ونجوا جميعا. ثم تحدثنا عن حديث النبي صلى الله عليه وسلم الذي في صحيح البخاري من حديث أم المؤمنين زينب بنت جحش رضي الله تعالى عنها قالت: قام النبي صلى الله عليه وسلم يوما فزعا من نومه فقال: لا إله إلا الله، ويل للعرب من شر قد اقترب. فتح اليوم من ردم يأجوج ومأجوج مثل هذا، وحلق بين السبابة والوسطى. فقلت: يا رسول الله، أنهلك وفينا الصالحون؟ قال: نعم إذا كثر الخبث. نعم إذا كثر الخبث. إذن المصيبة حينما تتنزل تكون عامة لا تستثني أحد، كما قال ربنا عز وجل: واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. يعني المصيبة لما تتنزل والبلاء لما ينزل بيعم الجميع، ثم يبعث الناس على نياتهم. وإذا تأملت حال المجتمع في هذه الأيام لوجدت الفساد السياسي والاقتصادي والاجتماعي والأخلاقي والإعلامي في جميع مناحي الحياة، كما قال ربنا عز وجل: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. وفي الحديث يقول الحبيب صلى الله عليه وسلم: ستكون سنوات خداعات، ستكون سنوات خداعات يصدق فيها الكاذب ويكذب فيها الصادق، ويخون فيها الأمين ويؤتمن فيها الخائن، وينطق فيها الرويبضة. قالوا: وما الرويبضة يا رسول الله؟ قال: الرجل التافه يتكلم في شؤون العام. كل ذلك تحقق، ولا سبيل إلا الإصلاح، كما قال موسى لأخيه: اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. وميادين الإصلاح كثيرة ومتعددة، ولكن أعظمها على الإطلاق الإصلاح الديني. فبصلاح الدين تفتح القدس. نعم إن شاء الله. فبصلاح الدين تصلح الدنيا، صلاح الدين تصلح الدنيا. واخد بالك ازاي؟ فلو صلح دين الناس
لاتقوا ربهم وخافوه، وبالتالي لن يكون هناك فساد ولا رشا ولا ربا ولا ظلم ولا بغي ولا كلام ده خالص. هتستقيم البيوت، سيستقيم الزوج وتستقيم الزوجة، ستستقيم شوارعنا ومدارسنا وجامعاتنا وأسواقنا، وسيستقيم العامل وصاحب العمل، كل لأنه عنده إيه؟ عنده إيه؟ عنده دين. دينك شحمك ودمك. صلاح الدين هو كل حاجة يا أخوانا. صلاح الدين ده لأنه هو المهيمن على كل مناحي الحياة، والإسلام دين حياة ومنهج حياة، فبصلاح دين الخلق تصلح لهم الدنيا وتصلح لهم كل أمورهم في تجارتهم، في بيعهم، في شرائهم، في نكاحهم، في كل شيء. يعني لو صلح الزوج واستقامت الزوجة، هتلاقي المحاكم بتاع الأسرة مش لاقي حد، صح ولا لا؟ لكن المشكلة كلها إن المحاكم ليش شغالة؟ لأن الناس قل من كان عنده دين، فلو أنهم تحاكموا إلى الله وإلى رسول الله صلى الله عليه وسلم لانحلت جميع مشاكل. فبنقول إن الإصلاح سبب نجاة هذا الكون كله، الإصلاح منجاه. ولذلك جاء في حديث الصديق رضي الله تعالى عنه حينما ولي الخلافة فخطب الناس فقال: يا أيها الناس، إنكم تقرؤون هذه الآية: يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون، ولكنكم تضعونها في غير موضعها، فإني قد سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر ولتأخذن على يد الظالم أو ليعوقكم الله بعقاب من عنده. ظاهر الآية: يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم. يعني إيه؟ أنا بس خلاص أنا كويس، خلاص ما عنديش مشكلة. واخد بالك إزاي؟ لكن ده كلام غلط، لأن هنا البيان الصديق رضي الله تعالى عنه: فإني سمعت النبي صلى الله عليه وسلم لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر. يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم. ومن تمام الهداية أن تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر، فإن لم تفعل فما اهتديت. عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم. إذا من تمام الهداية الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، وهذه خيرية الأمة التي قال عن ربنا عز وجل: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. إذا الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر يعتبر إيه؟ من الإيمان بمنزلة الرأس. ولذلك يقول عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أول ما دخل النقص على بني إسرائيل كان الرجل يلقى أخاه على معصية الله فيقول له: يا هذا اتق الله ودع ما تصنع فإنه لا يحل لك. نهى ولا ما نهاش؟ نهى عن المنكر ولا لا؟ هو له ما يحللكش، سيب الكلام ده ما ينفعش. فإذا كان الغد رآه على حاله فلا يمنع ذلك أن يكون أكيله وشريبه وجليسا، فضرب الله قلوب بعضهم ببعض ولعنهم. وإن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون، كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون. كلا والله لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر ولتأخذن على يد الظالم ولا تأمرنه على الحق أصلا ولا تقصرنه على الحق قصرا أو لا
ببعض ويلعنكم كما لعنهم. هي دي القضية يا اخواني. انك انت تلاقي المنكر ممكن تنهى عنه، بس ثاني يوم نسيت خلاص، فانت بتاكل معاه وتشرب معاه كانك انت بتقر على الايه؟ على المعصيه بتاعته، كانك شريك فيها. ولذلك بنقول الامر بالمعروف والنهي عن المنكر هو عنوان هذه الامه. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم يقول كما في الصحيح: من راى منكم منكرا فليغيره بيده، فان لم يستطع فبلسانه، فان لم يستطع فبقلبه، وذلك اضعف الايمان. في روايه: وليس وراء ذلك من الايمان مثقال حبه خردل. يعني انت تغير بايدك فين؟ في حدود ولايتك. ولا مين اللي غير بالايد؟ الوالي. الوالي والسلطان يغير بايده، واخد بالك ازاي؟ لكن انت والي وسلطان ولا لا؟ في بيتك. طبعا في بيتك يا باشا، بس انت تقدر تغير في بيتك؟ تقدر تغير في البيت بايدك، تقدر تغير في البيت بايدك؟ صعب. والله ما تقدر. البنت تطلع عيانه، البنات اللي بيطلعوا عليها دول بيطلعوا بايه؟ مش موجودنا. حد قادر يطلع ولا يتكلم؟ سبحان الله. يبقى المراحل: التغيير باليد، فإن لم تستطع فبلسانك، فإن لم تستطع فبقلبك، وذلك أضعف الإيمان. وويل لمن لم ينكر المنكر بقلبه. يعني لو أنت ما بتنكرش المنكر بقلبك يبقى إيمانك ينقص. زي مهم جدا يا إخواني أنك تبغض المعصية وأهل المعاصي حتى يتوبوا إلى الله عز وجل. إنما رضاك وتسليمك بقلبك معناها إيه؟ إنك أنت شريك فيها، أنت شريك فيه. ولذلك يقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا يأتين على أمتي زمان لا يستطيع فيه المرء أن يغير بيده ولا بلسانه. يقول علي بن أبي حنيفة: أو كان من ذلك يا رسول الله؟ قال: بلى. قلت: فما يفعلون؟ قال: ينكرون بقلوبهم. قلت: أو ينقص ذلك إيمانهم شيئا يا رسول الله؟ قال: لا، إلا كما ينقص القطر من الصفا. القطر هو إيه؟ المطر. لما ينزل على حاجة بقى ما تشيل منه حاجة، هيشيل شوية تراب العكناس. خد بالك إزاي؟ فكذلك إذا أنكر العبد المنكر بقلبه فقد برئ وسلم. لكن القضية كلها إيه؟ إنك أنت لا تنكر بقلبك. آخر درجة من درجات الإيمان تغيير المنكر، إنك أنت تنكر إيه؟ بقلبك، أن تبغض المعصية وأهل المعصية وعصيانهم لله عز وجل. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. أقول قولي هذا وأستغفر الله لكم وجزاكم الله.